4 ريال. Hey guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا ال vlog ديال اليوم. كي دايرين؟ كصبحتوا؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ مهم ال vlog ديال اليوم ان شاء الله غنشارك معكم النهار ديالي كيفاش غادي يدوز. مهم مازال ما فطرنا، مازال ما حتى حاجه، حيت اصلا فقنا مع الظهر direct. داكشي علاش غادي ندوش لاياد هو الاول، ما حد الحال سخون. صافي، وديك الساعات نبدا النهار ديالي. اول حاجة غنبدا بها اليوم هي انني غندوش لاياد. وجدت ليه حويجات. المهم اول حاجة انني كنوجد ليه الحويجات ديالو. ها نتوما ال débardeur، مع دابا الجو باقي بارد شويه، نصكم. وهذه طراقكم، الطراقه هاد الفوقانيه هذه. صافي، هو اياد ما نعاودش لكم، هذه مع رد فيها خانزه. صافي، بالنسبة باش كنغسل ليه بهذا، باش كندوش ليه. هذا واعر، منه شامبوان منه bain douche. صافي، كنمشط ليه بهادي وكندوز عليه هادي، حيت ما يمكنش دوزي ليه غير هكاك. صافي، كنوجد ليه les couches ديالو البوربو، حتى هما ضروريين، والسكاته، حيت فاش كندوشو ليه كيبدا يغوت. هذا هو البانيو ديالو. اختي في ال rose، هذا عطاتو ليا صاحبتي ماما. صافي، وهي الفوطه ديالو. ها نتوما تقولوا ولدي ما عندوش فوطه، peignoir. تخيلوا هذا شحال باش خديته، واقيلا كنت وريته لكم في شي vlog، كنت خديته ب10 دراهم. تخيلوا معايا هاد ال peignoir ب10 دراهم في البار. كتمشيو للبار فيه الهميزات. نقول لهم ولدي، قول لهم سيروا للبار وشريو. صافي، دابا غادي نمشي نوجد الماء، ندير ليه الماء دافي. صافي، باش نجي ندوش ليه انا وعبد الرحيم، حيت ضروري خاص شي واحد يشدو ليا. قلت لكم ضروري شي واحد يشدو ليا، حيت صعيب هو الا غدوشي ليه، كيبغيش الماء. يلاه درت ليه دابا الماء، طلقت الروبيني الماء سخون باش يعمر السطل. ايوا صافي، حيت ضروري قلت لكم عبد الرحيم خاصو يعاونني، حيت ما تيخلينيش ندوش. ماراطون هادشي، كدابزو انا وياه المدابزه وكنسرد كلي. ايوا صافي، حتى يكبر ان شاء الله شوية ونبقى ندخلو معايا انا للدوش، حيت هاد الحالة هادي كتعمر الدنيا بالماء وكيغوت الحاله. اما الا كنت كندوش اصلا غنحكمو، فهمتوا؟ ايوا هذا ما كان، يلا خليكم معايا. صافي مامي، صافي. مالك؟ مالك؟ اختي دوشت لولدي، دابا بدلت حوايجي حيت فزكت كلي. الا غندوش ليه كنفزك، كنكون معوله. صافي، نفست الدار واحد شوية وغندير يا اختي مشط شعري. وليت حاطه هاد الجوج حدا المراية، هادو ما كيتفرقوش من حدا المرايه. هادي خصني نحطها بلاصتها. قلت لكم ملي كندوش لولدي كنفزك كلي بالماء. صافي، دابا دوشت ليه و هو تيلعب واحد شويه، غادي يبان لكم طاح. عرفتوا علاش؟ ملي كيدوش كيطرخاو عليه عظامو. ايوا اختي غادي نديرو شوية ديال ال blush liquide. كنت ما كنديروش بزاف، دابا لا. ويا اختي بقاو ديما صفرين. لا ماشي ما كنديروش، كندير poudre، ال blush poudre، ما كنديرش هذا. صافي، خص ندير شوية في النيف باش يبان زعما مزنك. صافي، دابا غنبدا معكم نهاري. يلا فطرت بعدا، فطرت انا وعبد الرحيم ولوستي. هانتوما شفتوا الروينه عاوتاني. المهم يلاه جمعات هي الماعن. صافي، دابا شوفوا واش تابعين. اكره حاجة كنكرهها، اكره حاجة كنكرهها، المهم الحاجة الوحيدة اللي ما تنحملش هي نغسل الدجاج. ترى جابوا لي البارح، ولكن البارح ما كنتش مساليه. المهم بغيت نقول لكم واحد الحاجه، تسناو، بغيت نطلبكم واحد الطلبه، ما عمري طلبتكم. المهم بغيتكم تخليو لي les likes ديالكم. عرفتي في شكل بحال ما عرفتش غنطلب الفلوس. المهم بغيتكم تخليو ليا les likes، بغيتكم تحبسوا الفيديو دابا وتحطوا ديروا ليا les likes، حيت كنشوفكم كتفرجوا في الفيديوهات الصراحه، ولكن ما كتشتركوش في القناة وما دايرينش ليا les likes. شوفوا، راه قلت لكم انا في الفيديو اللي فات بلي انا ما كنتخلصش من اليوتيوب، انا ما كنتخلصش من اليوتيوب. وقيته زعما اللي خاصني نتخلص فيها في اليوتيوب كون كملت عام وحققت الشروط، فهمتوا؟ انا ما محققاش الشروط، يعني انا اليوتيوب دايرة حيتاش كنبغيه، فهمتوا؟ يعني عزيز عليا، انا كيعجبني ن partager حياتي وصافي، فهمتوا؟ داكشي علاش بغيتكم تخليو ليا les likes ديالكم، غير كدعموني وصافي. ما راه قلت لكم انا ما تنتخلص حتى شي ربع ديال من اليوتيوب، غير باش تكونوا عارفين، والله ما كنتخلص شي حاجه. نقدر نخلي لكم screen هنايا على الفيديوهات واش فيهم باللي كنتخلص ولا لا، صافي. ومهم داكشي علاش بغيتكم تحبسوا الفيديو، تهبطوا ديروا ليا les likes ديالكم، وكلكم بغيتكم توركوا على abonner، صافي هذا هو الطلب. وخليو لي شي commentaire الا بغيتو زعما غير باش القناة تطلع شوية وصافي. اما قلت لكم راه ما تنشد منها 4 ريال. المهم دابا غادي نبدا غنغسل الدجاج، غنحيد عليا الدجاج هو الاول. كنكره نغسل الدجاج، كره حاجة كنكره نديرها في الدار، في الاشغال ديال الدار من مورا المواعن. لا، المواعن كيعجبني بعض المرات نغسلهم، ولكن الدجاج كنكرهو. ايوا المهم نديرو مليحة باش نغسل الدجاج. المهم راه كلكم كتعرفوا تغسلوا الدجاج، غندير غير مليحة هنايا باش نبدا. ايوا صافي، ونكمل معكم النهار ديالي. هذا النهار عندي بزاف ما يدار، ومازال البارح كان عبد الرحيم repos، عاوني بعدا في الشغل ديال الدار، حيت اياد ولا كيدي ديال الوقت كاملو، ما كيخليني ندير حتى شي حاجه. داكشي علاش البارح عاوني عبد الرحيم بعدا، شد ليا اياد وعاوني حتى في السياق، سيقنا الدار مزيان، ردت ليها واحد الفركه ديال القلب جافير يا اختي وخليتها مرقده، شحال عاد سيقت. ايوا صافي، قلت لكم صافي الدار عندي مجموعة الصراحه، وشطبت الزرابي وشطبت الدار وسيقتها، سيقت الدروج حتى هما. ايوا هذا ما كان. دابا اليوم نهار اخر، يعني اليوم عندي الاشغال ديال اليوم عاوتاني. عندي الطواليت خاصني نحكها، حيت البارح دوشت فيها وما عييت صافي ما قصتهاش. مجموعة وكلشي، غير خاصها تحكوا ليها الحيوط صافي. وعندي واحد الكركور ديال الطويان، عندي جوج شباكي ديال الطويان ديال اياد. عرفتوا علاش كنجمعهم في الشباكي؟ حيت بغيت نحيد دوك اللي صغار عليه، ودوك اللي باقيين نقدو نردهم للماريو، فهمتوا؟ داكشي علاش قلت بلاتي يكون عندي الخاطر، حيت حوايجو صغار. داكشي علاش قلت خليهم تيكون عندي الخاطر. داكشي علاش كنصبرهم كنلوحهم في الشبكه، كنصبرهم كنلوحهم في الشبكه، باش دابا نمشي نطويهم ونعزل اللي صغار عليه نحيدهم، واللي قدو نخليهم صافي. ومهم بغيت نقول لكم ثاني واحد الحاجه، باللي في الفيديو الجاي ان شاء الله الا عندكم اي تساؤل على بالنسبة للولاده، بالنسبة لاي حاجة كتخص الحمل، الوحام، المهم كاع داكشي اللي داز عليا في الفترة ديال الحمل وفي الفترة ديال الولادة لحد الساعه، المهم اي سؤال عندكم، اي سؤال بغيتو تسولوه كيف ما بغى يكون، حطوا لي السؤال في ال commentaire، وان شاء الله غندير لكم فيديو خاص على هذا الموضوع هذا في الفيديو الجاي. داكشي علاش بغيتكم في هذا الفيديو كلكم تحطوا لي الاسئلة ديالكم، وعندي اسئلة من الفيديوهات اللي فاتوا غادي نحيدهم ونهزهم حتى هما باش نجاوبكم عليهم صافي. يلا دابا كثرت الهضرة وغادي نبدا. اياد صافي مبقاش باغي يسكت، غادي نمشي دابا نعسو باش نوريكم. البنات بالنسبة لاياد بديت كندخل ليه غير كندوقو، درت ليه دابا داك الماء ديال الحريره، كنصايب الحريره ديال التشيشه وكنصفيها، درتها ليه في الرضاعة، ما نعطيهاش ليه كاملة حيت اول مرة نعطيها ليه، غنعطيه غير شوية يذوق حتى العشية عاوتاني ونعطيه ثاني شوية، والغد ليه ثاني نعطيه ثاني شوية، المهم حتى يكملها. حمك الله. والبارح عطيتو الماء الروز، الماء ديال الروز. المهم يلاه بديت كناكلوك زعما فاش كيكمل 4 شهور صافي خاصك تبقاي تعطيه غير يذوق. المهم كندوقو دابا، غير ذوقتو دابا من الماء الروز والماء الحريره صافي. دابا غادي نعطيها ليه يشربها باش نقمطو، باقي كنقمط ولدي وباش نعسو. ياك حبوسيده كمامي، عرفتي مع مدوش طرخاو عليه عظامو. صافي نسد دابا عليه الشرجم باش ما يضربوش ليا البرد. ايوا صافي يلا الكركور شوفوا الكركور ديال الحوايج اللي قلت لكم تابعين نبغيهم، هذه كلها وهذه كلها. يلا شي وحده فيكم مساليه تجي تعاوني. ونعطيها لي صافي. هاك ها هي كندير ليه شي بوسات. شوف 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 شوف، كندير ليه شي بوسات كنخلط ليه الملامح ديال وجهه. صافي راه نعستو، نعس ليا بلا قماط، واحد شوية غيفيق. صافي دابا غادي نصاوب الغدا. بغا ليا الحال الدجاج بالبصله والزيتون. ما عرفتش عندي الصراحة الزيتون، نشوف. المهم غندير الدجاج في الكوكوط مع البصله والزيتون والحمض مصير. المهم ما عرفتوش من مريقه بغيت، ما فيها لا خضرة لا والو. ما عرفتش ندير الفريت ولا ما نديروش. المهم نتوما معايا. شوفوا شوفوا هادي باقي عندي مازال ما خرجتش، والله ما كنخرج ولكن حدي غير هنايا كندور اياد هنايا. صافي ما مشيتش للسوق، فهمتوا. خديت بصله كبيرة كتعجبني تكون فيه كثيرة في هاد الكوينيه هادي. دابا راه درت البصيله، درت الثومه، درت العطريه، درت شوية الزيت البلدية وشوية الزيت الرومية. صافي دابا غادي نهز الحمض المصير. كنا شنو درت العطريه البريري ديال الجدة مشات وخلات برادها. ما عنديش الزيتون. المهم غندير شوية الحامض صغير. دابا انا جاب لي عبد الرحيم داك النهار الزيتون وكليتو كامل، عزيز عليا خصني ندير فيه بحال الزريعه. عندي الزعفران وما فيه اللي يمشي يجيبو، ما فيه اللي تسناه نمشي نجيبو. ها هو جابتو لي جداتي ولكن فيه العكز اللي استعمل. المهم نهز الشعرة نديرها في شوية ديال الماء. جابتو لي جداتي وفيه العكز اللي بدا يهزو، حيت ما حطيتوش حدايا، خاصني نحطو normalement حدايا باش نبقى نستعملو. صافي هاني درتو هنايا، نخليه حتى يطلق. وقيلا كيديرو في الماء سخون بحال بحال. ها هو راه كيطلق. البنات صافي راه طفيت على الكوكوت، دابا طليت عليها باش خرج داكشي. تنقلب لكم الكاميرا. الله على الواحد المصير هو الزعفران. المهم قلت لكم دابا غادي نقلبها واقيلا للطاجين، نزيد ليها شوية البصله من الفوق باش طيب عليها. صافي ديك الساعات ندير الفريت من الفوق. هادشي باش فكرت. ولا نخليها هكا. صافي شديت لي المندارينه قسمتها على جوج، غنقسمها دابا فوقو. فوق خاصها غير الزيتون، غندير فيها الطباصل. جارت ماما اللي كاينه في تارودانت باش مشى عندها اياد اول مرة عطاتو هاد جوج طباصل باش زعما ما يخليش ليها الفيران في الدار. كيقولك زعما الا جا عندك شي bébé اول مرة للدار كتعطيه شي حاجة من الماعن. صاحبتي عطاتو، بلاتي نوريكم. داك النهار مشيت عند صاحبتي، فين هي ديك؟ ها هي صاحبتي عطاتو هادي. التقاليد وصافي خربت. شفتو تنام معايا الحال، ما شريتش الطبسيل مسطح بحال هكا، هاد الزواقه هادي، هذا شوية مبوط فهمتوا. هذا اللي كندير فيه ال dessert ولا بحال هكا كنخلط فيه الكيكه ولا شي حاجة ديال الطياب حتى المريقه ولا شي حاجة. خاصني الصراحة شي واحد بحال هكا، تنقولها لماما تشوف ليا تما واش كاينين، الا ما كاينينش المهم تنشوف سوق الحد. المهم صافي هاد ال dessert ديالي وجدتو. المهم دابا غادي نمشي نحط الغدا، دابا نكمل داكشي اللي بقى ليا باش نرجع نحيد هاد البوطه عليا حيت موسخه. ندير المسلسل ديالي ديال كنتفرج انا في شاهد، داك فريد طائر رفراف. صافي هو اللي فاش غنتفرج دابا نديرو نبقى ندوز به الوقت. مازال بغيت نقاد شعري، وشنو مازال؟ المهم عندي بزاف ما يدار، عندي بزاف د الشغال. ياك ولدي باقي صغير ما يقدرش يعاونني. كون كان ولدي كبير يبقى يعاونني بحال باباه، كتبقى تعاوني انت وباباك ياك مامي ياك. والله شي زعما بقاو تعلموا رجالاتكم يبقاو يعاونوكم، حيت ما يمكنش باش تكوني مع bébé باقي صغيور وهذا والشغال ديال الدار وتقابلي وتديها في راسك. باش ديري هادشي كامل وصعيب. تجي شي وحده تقول لك لا، شحال من وحده كنشوف هادوك اليوتيوبرزات كيبداو يقول لك لا، يوتيوب زعما كيقدروا زعما ما غالبهمش الشغل، بين الشغل وبين الطياب وبين الدري وبين اليوتيوب. ما يمكنش اختي، اش كتكذبي على عباد الله؟ خا تكوني ما عرفت شكون. صعيب صعيب في النهار اما تقابلي ونغير له وندلعه يا ماما. روقي، القصة مو مستاهلة، كأنك عم تبالغي شوي. شو هالحكي؟ أنا تعبانة كثير. صافي راني قربت نسالي. هانتوما استفت لي كل حاجة بلاصتها، قري غير هذاك التحتاني. صافي غنحيدو حتى هو وكنجمع ليه دابا الجاكيطات ديالو باش نبدا بدوك الشباكي. خفت ما كملت الماريو ديال عبد الرحيم طبطبت. دابا هادشي كله اللي كان في الشباكي هما الشبيكات خويتهم. صافي دابا غنجلس، شنو هي هذيك الفوطه؟ غنجلس دابا نطوي هادشي. المهم غنحبس معكم الفيديو هنا باش نلوحو لكم. كنتمنى ال vlog يعجبكم. الا عجبكم، عرفتي انا كنهضر وهو كيشوف فيا، انا أنا عم حاول أكسب الوقت ورح أقنعه. متكيه. قلت لكم غنحبس معكم الفيديو هنا، كنتمنى انه يعجبكم. ما تنساوش تخليو لي les likes، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ما تنساوش تخليو لي des commentaires على داكشي اللي قلت لكم في الاول. اي تساؤلات عندكم على الولادة واي حاجة مهم بالحمل والولاده نقولوها ليا في les commentaires. خليو لي الاسئلة ديالكم باش الفيديو الجاي ان شاء الله نجاوبكم على الاسئلة كاملين. صافي انا غادي غير نكمل هادشي ونمشي ندير كاسكروط صافي وندير العشاء ان شاء الله غندير الروز بالخضره. صافي داكشي اللي غادي ندير، ولا ندير الروز عادي. ايوا هذا ما كان. يلا تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلام عليكم وجبتوا معايا هادشي.